دار بيدوره غرامية الهوى ومتابع ذنونه، من سبب لي عينه ادعيه لي نهبني وصرت مفتونه، فارقا ولد الدمانية بالغواهم ما يشبهونه. هذه القصيدة من روايع وأشعار البحر أبو علي الكعبي، أداء الهاجس الدرعي. الدار بدور غرامية الهوى ومتابع ذنون، من سبب لي عينه ادعيه لي نهبني وصرت مفتونه، أو فارقا ولد الدمانية بالغواهم ما يشبهون لي لمحتى وقت عصريه، قلت يا الله ربي يلعونه، أو قلت له يا جعلك الخود يفدون، خربط الإحساس لي فيا انتهبت وصرت مجنونا، وقال أنا من دارك عبيه وانت لي بالبحر يطرون، قلت هذا مطلبي وحياه والبحر فدواك وعيونا، عليت لو باني لسه شويه والهوانا الدار سفنون، خاطري والنفس شفجيه مطلبي عن لا تردون.